الو نانو سات، اؤمر. لا نبيل ما بقاش يشتغل معايا، انا بشتغل لوحدي. انا هاجي اظبط لك الكابل. يلا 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 مسافة السكة، مع السلامة. ايوه كده، خش برجلك اليمين يا مزة. المحل ينور. بنورك بنورك يا قطة. شو هالعالم السريع، غريبة كيف البني آدم بيتحول بلمحة بصر ل جحش. ما نسيت، بعدك متذكر. فينا نحكي شوي؟ Jamais tu n'as été aussi impoli. كنا نشد الكلمة من نطلعها من تمك شد. فيك تسمعني؟ ليه عم تحكيني كأني زعلان منك؟ ليه انت هلا منك زعلان مني؟ من وقت ما شفتك نزلت من السيارة حسيت بسعادة غريبة. بتتذكر التلسكوب يلي انت مرة هديتني اياه؟ هيدا فادني كتير، مش لأنه كنت شوف منه الفضاء بس، لأن مرة كان عندي حشرية لحتى أشوف المنطقة اللي كنت بدك تهديني إياها. من سطح بيتي الصامت طليت على سطوح كرم الليمون. حب وصخب وجنون، صدى أصواتهم بتسمعها من الفضا. حبهم حقيقي، بسيط، صادق. هيك بتحسوا نجمتين ضويين على السطح، بصير عندك نفس الحشرية اللي صارت عندي، حشرية تعرف شو عم يحكوا وعن شو عم يحكوا، وأهم شيء ليه هالقد عم يضحكوا من قلبهم. وهاي الحشرية أخذتني على طريق فرعية، طريق ضيقة بس بتوصل على شوارع مليانة حياة وشغل وأصحاب ووفا. لحقت قلبي لأول مرة بحياتي، بيي لحقت قلبي عكس ما أنت علمتني، ولقيت حالي لاحق عماد صاحب أهم محطة كيبل بالمنطقة. فكرني جاي أقدم على شغل. وبلا ما أنا أفكر لقيت حالي حامل دش. ومشيت وراه. وركبت طيارة خاصة سافرت فيها على عالم كنت كل حياتي مفكره خيال، بس طلع واقع. عالم الناس اللي فيه بتحبك بلا مقابل، بتوقف حدك ومعك بلا مصلحة. ايه بتصدق؟ نبيل فوزي على موتور. رحنا من هونيك عند خياطة، قصدي عند داي. لا هلا هي خياطة بس انه بتخلف ولاد نفس الوقت. عما ما الأجمل منه إلا بيو. على أساس هي الخياطة تبع شركة الدش، شكلها original، هي original أصلا. فجأة صريخ وبتطلب مني ساعدها لشو ما بعرف. ركضت وراها، طلعت عم تولد مرة بالبيت وبزيت المقص تبع الخياطة. شي مثل الحلم، أو هو حلم. يلا طلع راسه، ما بقى تخافي، طولي بالك، خدي نفس خدي نفس. لك شو جابك لهون؟ ما شايفة شو عم تعمل المخلوقة؟ حط من ايدك، حط. مدام ما بصير هيك، دقوا على المستشفى، ambulance، حدا. كيف هيك عم تعملوا بالبيت؟ في مقص حد مكنة الخياطة، اطلع جيب لي اياه يا عمي. ورا عماد على الموتور بمنطقة كأنها بغير كوكب. منفوت على بيوت لحتى نركب دش لناس كرمال يشوفوا الناس اللي مثلنا عايشين بالفضاء ويحضروا أفلام أكشن بوليسية بامتياز. حبيبي عارف حالك مين عم تحكي بالاول، روق شوي، عارف مين عم تحكي. هذه جملة بسمعها من 4 مليون لبناني، اطلع بوراقك. يلا. ما معي برايي هلا. حط ايدك على راسك. لحظة بدي اعمل تليفون صغير. حط ايدك على راسك. هلا التليفونات، حط ايدك على راسك. حبيبي بنعرفها نحن المرة، بنعرفها. حط ايدك على راسك. يلا. وحدة مثلها حبيت نبيل الدش، مش نبيل فوزي اللي بتتمنى حيلا مرة تحط ايدها على قلبه، بس لحتى تحط ايدها التانية بجيبته. تمارا غير، تمارا أحلى شي صار بهالعالم بهي، مع إنه هي منا من هيدا العالم. انت مين مفكر حالك عم تلعب معي انا؟ مين مفكر حالك؟ مين مفكر حالك عم تلعب معي انا؟ انت عارف مين انا ولا؟ نبيل من النهارده انت اللي بهالكوكب بتلاقي حالك بين عصابات. لا حبيبي انا ماني جاي لم فلوس. بتلاقي حالك بمشاكل ما بتعرف من وين بلشت ولا كيف. بتضطر تخبي وتدافع وتفوت بمعارك كبيرة كرمال قضية، كرمال أرض، كرمال الحق. لأنه الناس يلي بالفضاء قرروا يجتاحوا بيوتهم ويهدموها. في أبطال هالحرب، أبطال ضحوا بحياتهم كرمال أرضهم وناسهم. ماتوا ماتوا كرمال تبقى كرم الليمون صامدة. هالمنطقة يلي عم ندور حولها بتدور حولنا لناس مثلنا عايشين على الأرض ومن الأرض، وبيموتوا كرمال تبقى أرضهم.